هذا واحد الراجل كيخدم بزاف وكيربح شوية ديال الفلوس. كان عنده واحد الولد مفشش كيشري ليه اللي بغا، ولكن داك الولد كان ديما معصب وما عجبه حتى حاجه، كان مفشش بزاف. واحد النهار بغى واحد التليفون وقالها لباه، وباه وافق يجيبو ليه. الدري قلب التليفون وهزو وضربو مع الارض وقال ليه ماشي هذا هو التليفون اللي بغيت. الاب تعصب ولكن تحكم في اعصابه وقال لولده الا بغيتي هاد المرة تشري التليفون اللي كيعجبك خصك تخدم وتجمع الفلوس وتشري التليفون اللي بغيتي. والغد ليه دا معاه ولده للخدمه. الاب كان كيخدم في اعمال البناء والولد خدم شوية وعيا. قال ليه باه ضروري ما تكمل هاد النهار. ما كانش عنده شي اختيار، بقى خدام حتى كمل النهار. ولكن في اخر النهار الدري فاش تخلص في خدمته لقاها يلاه تكفي باش توكلو. الدري ما رضاش يبين الضعف ديالو وصبر وبقى خدام 4 شهور باش يجمع الفلوس ديال التليفون، وفي الاخير بالفعل شرى التليفون وكان فرحان به. جا عنده باه وخدا ليه التليفون وقال ليه التليفون هذا ما عجبنيش، وهزو باش يضربو مع الارض، ولكن بقى واقف وكيشوف ولده. ولده فهم باللي داك التصرف اللي دار كان تصرف خايب بزاف واذى المشاعر ديال باه، وبداو كينزلوا ليه الدموع من عينيه وراسو محدور للارض. وباه عرف باللي ولده فهم الدرس، حط ليه التليفون وخرج وخلاه يتامل مزيان في هذه الحكمة اللي تعلم.